شاء الله توصلون بالسلامة. شلون شفتي يعني المواكب، هل المواكب، الخدمة مالتهم؟ ان شاء الله ما تعبتوا بيها. والله حاليا يعني المواكب نعمه من الله، والطريق يعني ما شاء الله جيد جدا، بس يعني قيمة ما لقيت بالطريق. انا شوي احب القيمه. ان شاء الله موجودة قيمة منا الكربلاء. اي والله يعني انا من عشاق القيمه، يعني يا ريت هالشيء. يقولون اهل المدينة مشهورين بالقيمه. ان شاء الله. اي والله. احنا خدامك. رحمه الله على والديك. القوات الامنية شلون يعني؟ والله حاليا القوات الامنية يعني ما شاء الله واقفين وقفه ويانا، والف الحمد لله والشكر. اي والله يعني يا ريت يعني هم مثل يسوون قيمة هناك، ما يسوون. ايش تسوي؟ ان والله شاء الله يقولون نسوي. يعني قضاء المدينة مشهورين بالقيمه. ان شاء الله. رحمه الله على والديك، رحمه الله على والديك. بعد ايش قد عن جسر المدينة؟ بعد 10 دقائق. الله يجزيكم خير، مع بعد. السلامه. هلا بيك. حياك الله.